خليكم تبقوا شاردين مني كده. هرجع الدكتور احمد كان قال اضرار السمنه ببساطه ولا ببساطه؟ ببساطه شديده جدا، ان هي بتعمل على خشونه المفاصل وارتفاع ضغط الدم في بعض الاحيان، وامراض السكر وتصلب الشرايين، وممكن تعمل دهون على الكبد وهكذا. دي ببساطه شديده مش كده؟ في بالاضافه الى النهجان اللي بيبذل مجهود اكتر من الانسان الطبيعي عشان يحرك هذا الجسم اللي وزنه تقيل زي محمد الدالي. فهذا بيؤدي الى نهجان وحمل على الرئه. فاحنا طبعا من الاحسن ان احنا نخفف الوزن. يعني في صعوبه في التنفس من اقل مجهود ممكن الواحد يبذله. الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ان اذا كان الانسان عبده هياكل، يعني موجود الدكتور علي ان الثلث يقول هذا الحديث. نعم هو الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ما ملأ ابن ادم وعاء شر من بطنه. نعم. فان كان يعني ولا بد ولا محاله. نعم. فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. نعم. جزاه الله خير. والله اذا النفس هو له علاقه بالاكل، فاذا كان الاكل كتير. طب ما في ايه برضه يا دكتور؟ اتفضل. وكلوا في سوره الاعراف كلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب. فالاسراف في الاكل طبعا بيؤدي الى السمنه وده شفاء. دي اسباب بقى، هنخش في قصه ثانيه. دي الاسباب من ضمن الاسباب. فاحنا بنقول يعني احنا من ضمن الامراض بتاعتها التنفس، يعني بيبقى فعلا ضغط على النفس، فعلا ما بيقدرش يتنفس. فمن ضمن الحاجات الحديث الشريف اهو. فاحنا بنقول ايه هي الاكلات او الحاجات اللي بتؤدي الى السمنه. السمنه ليها اسباب 3 اساسيين. السبب الاول هو الوراثه. يعني نبقى عارفين ان في جينات وراثيه في جسم الانسان هي اللي بتؤدي الانسان ده سمين وانسان ضرير، يعني هي عمليه وراثيه بحت رقم 1. لكن في حاجه ثانيه برضو مهمه لا تقل اهميه عن الوراثه، وهي الاسلوب الحياه. اسلوب حياته ازاي؟ ايه هو اسلوب الحياه؟ اسلوب حياته يعني ياكل كتير ويتحرك قليل. جسم الانسان وزنه عباره عن هي الحاصل ما بين حاصل الطرح ما بين اللي بيدخل جسمه وهو الاكل، واللي بيخرج من جسمه وهي الطاقه او الحركه اللي بيطلعها او الاحتراق اللي بيحرق الاكل اللي بيحرقه. المحصله ما بين الاثنين اذا كان بيدخل كتير وهو الاكل وبيخرج قليل وهي الحركه، يبقى هيتخزن في جسمه اكل زياده على هيئه دهون ويزيد في الوزن. معنى كده ان قله الحركه يا جماعه من اسباب السمنه. يعني قله الحركه، الاكل الكتير وقله الحركه، تقريبا برضو العيش الكتير، الحاجات دي. الاكل نوعا بقى، هنقول نوعيه الاكل بصفه عامه. الاكل اللي فيه دسم عالي اللي هي الدهون عموما. نعم. الاكل اللي فيه دهون، السمنه، الحاجات اللي فيها الحلويات، الزيوت والمقليات، الحلويات زياده. من ضمن الحاجات اللي بتزود الوزن الى حد ما الحوادق والحراق، الحاجات الحادقه بتزود امتصاص الميه في الجسم فبتزود الوزن وبتزود الضغط برضو يعني.